سلمت قلبي يا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى لكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنعتذروا على طول الغياب. ان شاء الله المحلات، محل بارق ديال تماره وسلا والدار البيضاء، ابتداء من اليوم الاثنين ان شاء الله غيكونوا مفتوحين. وحتى الطلبيات ديالكم البنات، مرحبا، اللي عندها شي طلبية تخلي لينا في الواتساب الطلبيه ديالها، وراه غنتواصلوا معكم وان شاء الله غنصيفطوهم لكم نهار الاثنين. بالنسبة ما جينا وما جيناش بيدينا خاويين، وصلات شي حاجة ديال السعودية البنات. بقاو معايا نشوفوا كاملين شنو وصل، ومرحبا بكم، راه ديما ديما كاين الجديد، وتبقاو لي على خير. وانتقائك للفرايد يا يبه علمتني من تجرباتك ومن حصيلك ما يوصلني لدار العز ووساع البنات. نشوفوا شنو وصل البنات، نشوفوا كاملين شنو وصل. هذا النقاب طبقات اللي كان نفد من عندنا، الكمية ديالو نفدات، وكاملين كتسولونا على نقاب طبقات بالمظله، ها هو البنات وصل. بالنسبة للبنات اللي ما كيعرفوش نقاب طبقات، انا غنلبسو لكم دابا دابا وغتشوفوه معانا البنات. هذا هو النقاب طبقات، كيجي طبقه القدام وجوج طبقات راه هما كيجيو اللور، ها هما. ما غيبانش مزيان مع الطرحه، ولكن غندير لكم فيديو ديالو باش نوريه لكم. نقاب الطبقات هو هذا، كتجي هاد الطبقة عندنا طويل الطول ديالو البنات، راه تيجي طويل ما شاء الله، وبالمظله ايضا، وفي الاكسسوارات ديال بدون اسم. بقاو معايا نشوفوا ثاني شنو جا. لك عضايا يا يبا وزريت اسجل كل ما في ضمري لعل الله يجملني واجيب احلى القصايد يا يبا ويشوش راسي يوم اغوت اسمك واجيلك واتعلم منك كيف المرجله وقت الشدايد يا يبا يا تاج راسي وبدي امر. البنات، هذا نقاب من طبقتين، نقاب ال couleur ديالو بدون اسم. هذا اللون راه déjà كان البنات، دابا نصوروه لكم حتى هو. هذا الخرشوفي، من نقاب من قطعتين، يعني الفولار والنقاب ديالو، ماشي طرحه، فولار. هذا الخرشوفي البنات. وهذا هذاك الترابي اللي كان سال لينا، اللي كان عندنا داك اللي كنا جبنا اول مرة داك العام، هو هذا البنات الترابي. هو البنات انا غنوريه لكم، راه بحالو بحال الخرشوفي، نفس الطول ديال الفولار هو هذا، فولار طويل ما شاء الله كما كتشوفوا، والنقاب ديالو ايضا كيجي غليظ، المظلة، الاكسسوارات ديالو. حسن ظنك وقفتك لا جا نزيلك وتقائك وارتقائك وانتقائك للفرح. هذا هو الطول ديال النقاب. يا يبا علمتني. دابا نصوروا لكم عاوتاني، راه déjà صورنا لكم. ما يوصلني لدار. راه مصوره البنات هذا الموف، دابا كتشوفي. الطرحة ندير دابا اي طرحه ديال البنات، الطرحة ال simple. لا، هذه كشكشه، هذه كشكشه البنات، كتحب هي ال simple. هذه الطرحة كشكشه هي اللي لابسه لكم انا دابا، ها هي طرحه بالكشكشه، فيها 2.5 متر، بدون اسم البنات. هذه عوايد الكرم يا ابو يظن. والاكسسوار ايضا. صافي كاملين طرحات والنقاب غادي ندير عليكم. كل ما في ضمري لعل الله يجملني واجيب احلى القصايد يا يبا ويشوش راسي. هذه البنات هي الطرحة السادة. طرحه فيها 2.5 متر، حتى هي بدون اسم البنات، اصليه. ها هي نفس الطول ديال الطرحة الكشكاشه اللي لابسه ليكم، نفس الطول ديالها، غير هذه ما فيهاش ال plis، simple، فيها في الطول 2.5 متر. حتى هي وصلت البنات. بالنسبة للناس ديال الجمله، تواصلوا مع الرقم الجمله، غتلقاو اسفل الفيديو. البيع بالتقسيط وبالجمله. يا يبا وزريت اسجل كل ما في ضمري لك، لعل الله يجملني واجيب احلى القصايد. يا يبا ويشوش راسي يوم اهود اسمك ودينك، واتعلم منك كيف المرجله وقت الشدايد. طيب ذاتك، حسن ظنك، وقفتك لا جانزينك، واتقائك وارتقائك وانتقائك للفرايد. يا يبه علمتني من تجرباتك ومن حصيلك ما يوصلني لدار العز ووساع البنايد، ما يوصلني لدار العز ووساع البنايد. يا يبا وزريت اسجل كل ما في ضمري لك، لعل الله يجملني واجيب احلى القصايد. يا يبا ويشوش راسي يوم اهود اسمك ودينك، واتعلم منك كيف المرجله وقت الشدايد. كنا وصلنا لاخر الفيديو. نذكركم بما جا نقاب طبقات اللي كاملين وصلتونا عليه، نقاب طبقات بالمظله في الاسود البنات، وجا ايضا النقاب هذا من قطعتين، جهة اللون وهذا اللون، وزاد كمية من الموف، حتى هو الموف اللي سبق وصورنا لكم قبل العيد، والخوف صوفي، وهذا ترابي غامق، وجات الطرحة الكشكشه والطرحه الساده. مرحبا بكم ومرحبا بالطلبيات ديالكم البنات، وان شاء الله المحلات نهار الاثنين غيكونوا فاتحين. وبغيت غير نذكركم على العباءة ديال اللي صورنا اخر مرة ديال العيد، توفرت من جديد عاوتاني. الناس اللي كانوا طالبينها وما لقاوهاش، راه اللون راه توفر البنات، في الالوان الاخرى راه باقا متوفره. مرحبا بكم والسلام عليكم، تبقاو لي على خير البنات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعسله رفعته لك من خوفي فأنت له.